الشطرنج، الرجال لا يحل ولا يربط. زين 8 سنين ابو سراوه، هي هاي جزاتها. والسيد السيستاني، حتى السيستاني وقف، حتى السيد السيستاني اجى احمد الصافي هنا وركض طلعني ساعتين وطارد وراه من اجى على الكراده. زين، وودي الطلب وجيب الطلب وسوي الكذا وسوي الكذا لهناك، رجعوا قالوا ماكو فلوس. ليش ماكو فلوس؟ كنتم تقولون المرجعيه، كان مرجعية بس عن ساعات تركض، روح ودوهم ودوهم حشيد. المرجعية، الأموال اللي موجودة عند المرجعية والإيرادات اللي موجودة، وحياتك ما يبقى يتيم بالعراق ولا يبقى فقير. وين المرجعية؟ وين المرجعية؟ سيد السيستاني، سيد السيستاني، حسبي الله ونعم الوكيل. انتم وانتم عمالي اريد مني قومية، اريد المجزرة. بلدي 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 اللي في عمر الشباب كل عليه. زين، غير بيته وطلعت هاي العالم كلها كذب، كلها قال حسين وقال عباس، وانتم كلها كذب.